Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bienvenue chez Ecofiable. Le cours ديال اليوم غيكون على statistique. غادي نشوفوا في البلان 3 ديال لي شابيتر. في الاول غادي نهضروا على لي طابلو et les graphiques. في الدوزيام شابيتر غادي نشوفوا les caractéristiques de position et في le dernier chapitre غادي نهضروا على les caractéristiques de dispersion. Donc اول حاجه خصنا نشوفوا le vocabulaire de base. Premier terme غادي نشوفوا statistique. Statistique, شنو كتعني لنا؟ Il désigne l'ensemble des méthodes qui permettent de rassembler, de présenter et d'analyser un ensemble de données numériques. Donc هي مجموعة ديال التقنيات كنستعملوهم بهدف اننا نجمعوا دي دوني ونقدموهم باش افان في الاخر اننا ناناليز نديروا واحد الاناليز عليهم. Donc نقدروا نقولوا aussi ان l'ensemble des techniques de collecte d'informations en vue de la prise de décision. دونك الهدف من هاد الكولكت ديال لي دوني هو ان حنا خصنا في الاخر نديروا واحد البريز دو ديسيزيون. يعني ماشي غير كنجيو كنديروا هاد لي ستاتيستيك كاين كنديروهم باش اننا ناخذوا دي ديسيزيون منهم. دونك دوزيام شوز غنشوفوا البوبولاسيون ستاتيستيك. Donc la population هي l'ensemble des individus sur lequel porte l'étude statistique. هما يعني الفئة ولا يعني علاش غادي تكون هذيك ستاتيستيك، على سي كوا elle va être menée هذيك الستاتيستيك. دونك نقدر شنو حوايج نقدروا نلقاوهم في population. Donc la population تقدر تكون des êtres humains, des élèves, des ouvriers, des salariés, chauffeurs, professeurs, etc. يقدروا يكونوا des êtres vivants بحال les plantes, بحال des animaux, ويقدروا يكونوا aussi des objets. Donc بحال les matériels, bureaux, voitures, PC, etc. Donc بالنسبة للunité statistique, donc هو chaque élément composant la population statistique. كل élément من ديك population statistique. D'accord. Donc la collecte ديال هاد les renseignements هادو وهاد les données هادو, il se fait par des enquêtes. Donc si les enquêtes portent sur l'ensemble des individus, donc composant la population statistique, donc il s'agit d'un recensement. هنا كنهضروا على الrecensement. وهاد l'enquête هنا كيكون exhaustif, كيكون شامل كاع البوبولاسيون بدون استثناء كنديروا عليها هاد l'enquête هذا. Par contre بعض المرات ما غاديش نديروا على هذيك البوبولاسيون كامله. هاد les enquêtes هادوك ne portent que sur une partie ou sur quelques éléments de la population statistique. Donc هنا il s'agit d'un sondage. يعني ما كناخذوش البوبولاسيون كامله, كناخذوا يعني غير واحد الفئه صغيره من هاد البوبولاسيون اللي هي اللي كنديروا عليها هاد الستاتيستيك هذا. Donc l'échantillon statistique, donc le recensement d'une population statistique est souvent long et difficile. Donc est difficile à réaliser. Son coût est très cher, c'est pourquoi on est amené à étudier seulement une partie de cette population. بعض المرات donc شنو كنقصدوا بالايشانتيون؟ ما يمكنش بعض المرات كتكون لا population كبيره بزاف وما كتكون coûteux pour l'entreprise ولا يعني اللي غادي يدير statistique. دونك شنو كنديروا كناخذوا واحد ليشانتيون اللي هو غيكون بحال غيكون غينوب لينا على هذيك لا بوبولاسيون كامله. Donc caractère statistique هو le trait commun à toutes les unités statistiques. هو الرابط المشترك ولا النقطه المشتركه بين هاد البوبولاسيون كامله. بحال مثلا جينا درنا واحد الستاتيستيك على واحد الكلاس. دونك هاد القسم هذا شنو حاجه اللي مشتركه بين هاد لي زاليف كاملين. دونك مثلا كنديروا مثلا حنا غنديروا ستاتيستيك على لي نوت ديالهم. دونك لو كاركتير ستاتيستيك في هاد لو كا كيكون هو لي نوت. مثلا انا الستاتيستيك ديالي غادي نديرها على حساب مثلا لي سالاريي ديالي, غنشوف لي سالير ديالهم. دونك هاد التري كومون اونتر هاد لي سالاريي كاملين غيكون هو لو سالير اي انسو دو سويت بحال هكا. دونك الموداليتي هنا chaque caractère possède deux ou plusieurs modalités. Ce sont les différentes situations où les individus peuvent se trouver. Donc هاد اللي بحال مثلا دابا قلنا لي سالير ديال هاد لي سالاريي هادو قلنا هو لو كاركتير ستاتيستيك. دونك هو لو تري كومون بيناتهم.
ولكن ماشي لو ميم سالير عند هاد لي سالاريي كاملين. يعني هو يعني بالاختصار شنو كنبغيو نقصدو بموداليتي هي لي ديفيرون سيتوياسيون où peuvent se trouver هاد الكاركتير ستاتيستيك. غنعطيو دي زيكزامبل. مثلا عندنا لو كاركتير كولور، مثلا لو تري كومون بين واحد بين شي بوبولاسيون هو لو كولور. دونك شنو هما لي ديفيرون موداليتي اللي نقدروا نلقاو فيه؟ غنلقاو مثلا نوار بلو فون فير اي بلون اي انسي دو سويت. مثلا غنشوفوا الكاركتير مثلا ديال nombre d'enfants à charge. غنشوفوا مثلا غنمشيو لي ميناج دي فامي مثلا غادي نشوفوا كل فامي شحال عندها ديال لي زونفون. دونك لو كاركتير ستاتيستيك في هذا لو كا هو لو نومبر دونفون ا شارج. اما الموداليتي فهو مثلا واحد غيقول لك ما عندوش دراري، واحد غيقول لك عندي ان سول فوالا. دونك هنايا لي ديفيرون سيتوياسيون où peuvent se trouver les caractères statistiques. دونك هاد لو كاركتير هذا يقدر يكون كاليتاتيف ويقدر يكون كونتيتاتيف. دونك كاركتير كاليتاتيف c'est un caractère dit donc un caractère dit qualitatif si ces diverses modalités ne sont pas mesurables. Mais qui كيكونوا هاد الكاركتير هذا non mesurable. Par exemple nationalité, couleur etc. Donc caractère quantitatif les diverses modalités ils sont mesurables. L'âge, la taille, salaire, chiffre d'affaires. Voilà. Le caractère quantitatif, ils peuvent être discrets ou continus. Discrets, les valeurs de ce caractère sont des nombres entiers. Par contre, continus, des nombres, on trouve des nombres infinis. Les exemples, d'abord, on trouve l'effectif. Donc, l'effectif d'une modalité, c'est le nombre de fois qu'une certaine valeur de caractère a été constatée. Donc, l'effectif total d'une population, c'est le nombre des individus qui composent la population totale. Donc, on trouve des exemples. Une enquête menée auprès des 20 salariés d'une entreprise et concernant le nombre d'enfants à charge a donné les résultats suivants. Donc, nombre d'enfants, les statistiques l'erdina. Donc les données اللي عندنا هما هادو. Donc اول حاجه غادي déterminer la population étudiée, l'individu statistique ou le caractère. Donc la population statistique il y a les 20 salariés ديال هاد l'entreprise. Donc هاد l'enquête هذا elle est menée auprès des 20 salariés. Donc la population هنايا هما les 20 salariés. بالنسبه للindividu statistique هو un seul salarié. Le caractère, fait le cas là, هو le nombre d'enfants à charge. لأن احنا علاش كنقلبوا les statistiques ديالنا est menée sur le nombre d'enfants à charge. Donc d'autres exercices غنلقاو des petites questions. هاد les questions هادوك نقدروا نقراوهم في les examens. Donc عندنا à quoi sert statistique? Tout simplement, les statistiques servent à collecter les informations et à prendre les décisions. Donc, quand on commence à s'intéresser à un phénomène, donc quand il se répète ou devient rare ou prend des valeurs alarmantes. Les types d'enquêtes on a deux, sondage et recensement. Sondage qui compte quartiel, والrecensement qui يكون exhaustif qui يكون شامل على كاع البوبولاسيون كامله. دونك دابا غندخلوا في لي طابلو ستاتيستيك. دونك عندنا دو تيب ديال لي طابلو، طابلو ا سامبل اونطري et طابلو ا double entrée. غنلقاو في premier cas d'un caractère qualitatif. Exemple, on relève l'état matrimonial de 20 personnes âgées de plus de 40 ans et on obtient la série suivante. دونك ملي درنا هاد ستاتيستيك على هاد لي 40 بيرسون حصلنا على هاد لي دوني هادو. اول حاجه هاد لي دوني هادو ما خصناش نخليهم بحال هكا، خصنا اورغانيزيوهم في طابلو. دونك هاد الطابلو هذا غادي شنو غادي نديرو فيه؟ غير خصنا بيان سور ام كتعني ماريي، اس سيليباتير، دي ديفورسي و في فوف. غادي نجمعوا هاد لي دوني هادو. دونك شحال من مره ماريي كتعاود عندي بين هاد لي 20 بيرسون، شحال مره تعاودت عندي اللي غادي هاد الكولون هذا غنسميه ليفيكتيف. قلنا ليفيكتيف on a déjà dit ان ليفيكتيف هو
combien de fois هذاك الموداليتي كتعاود الكاركتر ديالي كيتعاود. دونك مثلا ماريي هنايا ملي جينا شفنا لقينا ماريي تعاودت عندنا 10 فوا. دونك غنكتب دي سيليباتير عندي 5 ديال لي بيرسون سون سيليباتير. دونك غنكتب 5. ديفورسي لقينا بلي 4 ديال لي بيرسون سون ديفورسي. دونك غنكتب 4. اي فو فرقينا 1. دونك بحال كنقولوا كنجمعوا دوك لي دوني ما كيبقاش عندنا داكشي هكا شتت دوك اورغانيزاو لو طرافاي ديالنا. دونك وليفيكتيف توتال بيان سور هو 20. دونك كنجمع داك العدد كامل بيان سور باش تعرف راسك بعض المرات كتخدم في الطابلو ديالك باش تاكد بلي راك ما غلطش. كتشوف ليفيكتيف توتال عندي هنا 20 مثلا خرج لي في ليفيكتيف توتال لقيت مثلا 23 وانا ديجا عندي في ليكزامبل ولا في ليكزارسيس عطاوني انا مثلا 20. دونك انا كنعرف بلي هنا غلط. دونك نمشيو دابا للفريكونس. الفريكونس كيفاش كنديرو نحسبوه؟ الفريكونس هو ان غادي نشد 10 وغنقسمها على 20 غتعطيني 0.5. 5 عاوتاني على 20 غتعطيني 0.25. 4 على 20 0.2. 1 على 20 غتعطيني 0.05. بيان سور 20 على 20 غتعطيني 1. واحد هنا عاوتاني باش نتاكد بلي راه عندي صحيح كنجمع كاع 0.5 زائد 0.25 زائد 0.2 هادو كاملين غنجمعهم وفي الاخر خصها تعطيني 1. فوالا. دونك دابا غنشوفوا دابا حنا شفنا كاركتير اللي هو شفنا الكاليتاتيف. دابا غادي نشوفوا كونتيتاتيف. Quantitatif et discret. Donc une enquête menée sur l'ensemble des 20 salariés employés par une entreprise concernant le nombre d'enfants à charge a révélé les résultats suivants. Donc هادو هما لي دوني اللي جمعنا. دونك اول حاجه شنو مطلوب منا اننا نبريزونطيو dans un tableau des valeurs de la variable et les effectifs correspondants. دونك هذا هو لو تابلو. دونك لي دوني اللي عندنا حنايا لي نومبر دونفون هو الفاريابل. عندي نومبر دونفون عندي كاين اللي ما عنده زيرو كاين اللي ما عنده حتى شي دري. دونك غندير زيرو. كاين اللي عنده لقينا بلي كاين اللي عنده 1 كاين اللي عنده 2 كاين اللي 3 حتى ل 6. دونك ليفيكتيف ان اي شنو كنديرو فيه؟ شحال من مره تعاودت عندي زيرو. ملي غنجي لي دوني عندي هنايا غنلقى بلي جوج ديال لي بيرسون ما عندهمش الدراري. دونك غنكتب جوج. غنجي عاوتاني شحال من واحد عنده ان سول انفون. دونك غنلقى نحسب غنلقى 3 اي انسي دو سويت. في الاخر خصها تخرج ليا لو في التوتال خصو يخرج ليا لو ميم شيفر هو لو ميم لي عندي انايا شحال على البوبولاسيون. لو نومبر ديال البوبولاسيون خصو يخرج ليا انا في التوتال. ليفيكتيف كومولي كرواسونت. دونك كيفاش كندير نحسبو؟ كنجي كنخدم جوج عندي جوج غنحطها كنخدم بليفيكتيف ان اي عندي جوج غنحطها جوج غنزيد عليها 3 غنحط 5 غنزيدها عاوتاني على جوج غنحط 7 غنزيدها على 3 غتعطيني 10 زائد 4 غتعطيني 14 زيدها على جوج غتعطيني 16 غنزيدها على 4 وتعطيني 20. كنبقى غادي وانا نازل كنحط الدوني هنا وكنبقى كنزيد بحال كنجمع في ليفيكتيف ان اي كاملين. ديكرواسونت العكس. في ليفيكتيف كومول كرواسونت غادي نبدا ب 20 وانا كنقص. مناش غنقص غنحط 20 وغنبقى غادي كنقص من ليفيكتيف ان اي. 20 غنقص منها جوج عندي 18 غنقص منها 3 غتعطيني 15 غنقص منها جوج غتعطيني 13 غنقص منها 3 غتعطيني 10 غنقص منها 4 غتعطيني 6 ناقص جوج 4. دونك كما كنشوفوا لو ميم شيفر 4. الفريكونس بيان سور قلنا ليفيكتيف توجور ليفيكتيف ان اي على ان توتال يعني جوج على 20 صافي على 1 3 على 20 صافي على 15 اي انسو دو سويت. في الاخر خصها تخرج ليا 1. توجور كاين دي تروك باش كنعرف واش انايا عندي صحيح داكشي ولا غلط. البورسونتاج كنشد لي فريكونس كنضربهم في 100. دونك 0.1 غنضربو في 100 ونحط حداه البورسونتاج. 0.15 نضربها في 100 ونحط حداه البورسونتاج. في الاخر غنجمع هاد لي بورسونتاج كاملين خصها تخرج ليا 100%. دونك الفريكونس كومولي كرواسونت لو ميم طرافاي اللي درنا في ليفيكتيف. غنشد 0.1 نحطها نزيدها على 0.15 نحطها 0.25 عاوتاني غنزيد على 0.1 وغادي حتى نوصل ل 1.
toujours نحط 1. دونك في الفريكونس كومولي ديكرواسونت غادي نبدا بالعكس، غنحط 1 ونقص. توجور غنخدم بالفريكونس، ما نمشي نغلط ونخدم فريكونس كومولي كرواسون. دونك 1 غنقسم منها 0.1 0.9 0.9 غنقسم منها 0.15 غتعطيني 0.75 0.75 ناقص 0.1 0.65 حتى غادي نوصل لو ميم شوز 0.2 في الاخر عاوتاني عندي 0.2 لو ميم شيفر. دونك دابا دونك جيسبر يكون هذا الشيء واضح. غادي نرجعوا لي كيسيون اللي عندنا. طلبوا منا اننا نلقاو نحدوا لو نومبر دو travailleurs ayant plus de 3 enfants. Donc le nombre de travailleurs ayant au plus 3 enfants. يعني على الأكثر 3 ديال لي زونفون. على الأكثر 3 ديال لي زونفون. دونك فين غادي نمشي؟ غادي نمشي ليفيكتيف كومولي كرواسونت 10. دونك علاش؟ لأن على الأكثر عندهم 3. دونك أنا عندي جوج عندهم 0 ما عندهمش لي زونفون. 3 الناس عندهم ان انفون. جوج ديال الناس عندهم 2 انفون و3 الناس عندهم 3 انفون. يعني بحال قلتي 2 زائد 3 زائد 2 زائد 3 غنجمع موصلين 10. باش حنايا هاد لو طابلو هذا علاش درناه؟ باش نفاسيليتيو لو طرافاي. داكشي علاش غنمشي نيشان ليفيكتيف كومولي كرواسون. غنمشي نيشان ل3 عندي 3 انفون. دونك غنمشي للكولون عندي 10. دونك 10 donc 10 donc le nombre de travailleurs ayant en plus 3 enfants sont 10. Maintenant le nombre de travailleurs ayant au moins 2 enfants على الأقل عندهم 2 enfants. ملي غيقول لي على الأقل 2 enfants ما غاديش نمشي للكومولي كرواسونت، غنمشي للديكرواسونت. 2 enfants دونك عندي 15. بحال قلنا غادي نشدو من جوج، يعني كنمشيو ليفيكتيف ان اي من 2 3 زائد 4 زائد 2 زائد 4 غتعطيني 15. بيان سور طابلو شنو هو الفائده ديالو الا انه فاسيليتينا لو طرافاي. غنمشي ليفيكتيف كومولي كرواسونت وغنلقى 15. دونك هذا هو لو نومبر دو طرافايور ayant au moins 2 enfants. دونك دابا لو نومبر دو طرافايور ayant moins de 4 enfants اللي عندهم قل من 4 ديال الدراري، يعني 4 ديال لي زونفون ما داخلاش، يعني من 4 moins de 4 enfants. Donc غادي نمشيو لديكرواسونت. غنمشيو للكرواسونت. قلنا كرواسونت دونك غنمشيو يعني من 4 ما داخلاش. دونك بحال قلنا عندهم على الاقل، يعني بحال قلنا في ليفيكتيف اني غنجمع 2 3 2 زائد 3 غادي تعطيني 10. غنمشيو ليفيكتيف كومولي كرواسونت يعني غنمشيو ليفيكتيف كومولي كرواسونت اللي مقابله مع 3. Maintenant le pourcentage des travailleurs ayant 3 enfants. Le pourcentage des travailleurs ayant 3 enfants. غنمشيو للكوتي ديال الكولون ديال pourcentage وغادي ناخذوا سي فاسيل غناخذوا البورسونتاج ديال لي travailleurs اللي عندهم 3 enfants. Donc هذا petit exercice. Maintenant غندوزو le cas d'un caractère quantitatif et continu. Donc, une enquête menée auprès de 20 salariés d'une entreprise concernant leur salaire mensuel. Donc, la population, il y a 20 salariés. L'unité statistique, il y a un seul salarié. Donc, le caractère étudié, fait de le cas le salaire mensuel. Donc, travail à faire, on va déterminer la population étudiée, la variable et son caractère. Donc, on a déjà la population étudiée. Donc ça fait déjà maintenant on va déterminer le nombre de salariés. قبل من هادشي غادي نشوفوا الطابلو توجور طابلو انه كيجمع لي هاد لي دوني هادو باش اورغانيزيهم ليا باش كيوضح ليا لي زانفورماسيون. دونك maintenant غادي نقاد هاد لي دوني هادو في الطابلو. توجور خصني نعقل على هاد شنو كيكون عندي في لي كولون. توجور كنجي الكلاس اكس اي افيكتيف ان اي هاد اكس اي ان اي يعني بالاختصار ديالهم ولا كذا باش المختصر ديالهم كلاس اكس اي. هنا بيان سور عندي كاركتير اللي هو كونتينيو. دونك غادي نخدم بالانترفال.
l'intervalle يعني غيكونوا entre deux intervalles ما علينا. l'effectif NI غيكون عندي عاوتاني l'effectif cumulé croissant décroissante كيكون دائما الفريكونس البورسونتاج الفريكونس cumulé croissante و فريكونس cumulé décroissante. نحفظهم هادو عن ظهر قلب راه توجور كيطلبوا مني. دونك انا عندي الا جينا نشوفوا لي شيفر عندي من 1000 درهم حتى 6000 درهم. جو بونس وي 6000 درهم. دونك غنجمع لي دوني غنجمع من 1000 درهم حتى 2000 درهم. بيان سور حنا باش ما نكثروش لي شيفر بيان سور درنا باش درنا 10 20 باش ما نكثروش لي دوني هكا باش يجينا فاسيل. دونك 1000 درهم حتى 2000 درهم. شفنا شحال عندنا من بيرسون كيشد من 1000 درهم ل 2000 درهم. الا لاحظنا 2000 درهم راه ما داخلاش لانترفال اي اوفير يعني من 1000 درهم حتى 2000 درهم و 2000 درهم ما داخلاش. 2000 درهم غتدخل في الانترفال التالي يعني من 2000 درهم عاوتاني حتى 3000 درهم. اي كوم صا هكا درنا باش قادينا لي زانترفال ليفيكتيف دابا يعني شحال عندي دابا من 1000 درهم ل 2000 درهم. دونك سي ديال لي بيرسون كيشدو من 1000 درهم حتى 2000 درهم و 2000 درهم ما داخلاش. فوالا بقينا كنجمعوا هكا. دونك هادشي واضح ليفيكتيف ان اي. دونك هادشي من بعد كيولي ساهل. دونك ليفيكتيف كومولي كرواسونت لو ميم شوز قلنا كنشدو 6 غنحطها في لو ديبي من بعد 6 غنزيدها على 4 عطيني 10 زائد 2 12 حتى تعطيني لو شيفر الاخر 20 اللي هو لو ميم توتال ديال ان اي. ليفيكتيف كومولي ديكرواسونت العكس غنبدا ب 20 وانا كنقص غنخدم بالليفيكتيف ان اي غنقص من ليفيكتيف ان اي كنقص حتى كتعطيني 1. بالنسبه للفريكونس قلنا كنشد ليفيكتيف ان اي على ان توتال كتعطيني بيان سور 6 على 20 غنعطيني 0.3 4 على 20 غنعطيني 0.2 في الاخر خصني 1. علاش؟ لان 20 على 20 1 و اوسي ان الا جمعنا كاع هاد لي فريكونس هادو لي هاد 0.3 هاد لي فيرغول كاملين غادي يعطيوني 1. لي بورسونتاج هاد لي فريكونس كنضربهم في 100. لي فريكونس كومولي ديكرواسونت كناخذ لي فريكونس ديالي وكنحسب نفس الطريقه اللي درنا في ليفيكتيف. دونك فوالا d'abord on va les questions donc le nombre des salles donc on va déterminer le nombre des salariés ayant un salaire inférieur à 6000 dirhams. Le nombre des salariés ayant un salaire inférieur à 6000 dirhams يعني غادي نمشيو l'effectif cumulé croissant عندنا كاع لي بيرسون اللي كيشدوا قل من 6000 درهم. طريقه اخرى يعني نقدر مثلا باش نتاكد بلي انا صحيح غنشد 6 زائد 4 زائد 2 زائد 4 زائد 3 دونك هاد التوتال كامل غيعطيني 19. كيف ما قلنا باللي هاد الطابلو هذا يعني انت غير باش تتاكد ولكن هاد لو طابلو هذا يعني باش كنفاسيليتو علينا لو طرافاي. ليفيكتيف كومولي كرواسونت غنمشي توجور لو لين اللي مقابل مع الانترفال 50 ل 60 بيان سور لان السي ما داخلاش ما نقول زعما 6000 درهم. فوالا دونك عندي 19. Deuxièmement, on dit le pourcentage des salariés qui ont un salaire inférieur à 4000 dirhams. غادي نمشي le colon ديال 4 le colon ديال البورسونتاج. غادي نمشي الكولون اللي قلنا قل من 4000 درهم. دونك ملي كنقول قل من 4000 درهم غنمشي الانترفال ديال 30 مع 40. قلنا 4000 درهم ما داخلاش دونك شنو غادي ندير غنمشي للبورسونتاج. بيان سور الا مشينا للبورسونتاج غنلقاو محطوطه 10%. هاد 10% البورسونتاج ديال غير ديال بين 3000 درهم و 4000 درهم. انا خصني قل من 4000 درهم يعني غنجمع من الاول بورسونتاج من الاول 30% 20% و 10% غتعطيني 60%. دونك هادو البورسونتاج ديال لي سالاريي كي اون سالير انفيريور ا 4000 درهم. Le nombre d'abord des salariés ayant un salaire supérieur ou égal à 6000 dirhams. D'abord, le nombre des salariés qui ont un salaire supérieur ou égal à 6000 dirhams. 4000 dirhams. Donc 4000 dirhams, on va le côté du pourcentage. عندنا l'intervalle ديال 40 مع 50 عندي فيها 20%.
عندي الانترفال ديال 50 مع 60 15%، والانترفال الديرني انترفال 60 مع 70 عندي 5%. دونك غادي نجمع 20% زائد 15% زائد 5%. هذا هو البورسونتاج ديال لي بيرسون اللي عندهم 40 اللي عندهم ان سالير انفيريور ا 4000 درهم. لا qui ont un salaire au moins égal à 4000 dirhams. Voilà. Simple entrée. Donc غنديرو تعريف باش نوضحوا شنو كيعني un tableau à simple entrée. C'est un tableau qui retrace la représentation d'un seul caractère d'une population donnée. كما لاحظنا بحال هاد لو طابلو هذا شفنا un seul caractère. On n'a pas étudié de caractères ou plus. يعني احنا درسنا غير salaire ديال دي salariés. دونك ماشي شفنا لي سالير ديالهم او ميم طون شفنا شحال عندهم ديال لي زونفون. دونك un tableau à simple entrée il retrace juste un seul caractère d'une population donnée. دابا غادي نشوفو tableau de statistiques à double entrée. عندنا واحد l'exemple soit la répartition de 60 logements selon la surface en mètres carrés et le nombre de pièces. عندنا donc la population هنا هي 60 logements. 60 logements. Donc d'abord شنو هي le caractère étudié, le variable étudié, le caractère ou bien variable, on dit le caractère bien variable. Donc le caractère étudié هنا la surface en mètres carrés وكان ندرسو حتى le nombre de pièces. غنشوفو عند هاد donc la population هي 60 logements. غنشوفو غنديرو على واحد ستاتيستيك واحد لونكيت غنشوفو لي سيرفاس اون متر كاري وغنشوفو لو نومبر دو بيس. دونك هنايا غندرسو دو كاركتير. دونك هاد لو طابلو هذا كيوضح لينا هاد المثال هذا. دونك شفنا لو نومبر دو بيس اللي هما عندنا فيرتيكال. عندنا لي دوني ديال لي سيرفاس اون متر كاري يعني عندنا اوريزونتال. دونك عندنا شنو دابا كيفاش غنقراو هاد لو طابلو هذا. عندي انا في لو نومبر دو بيس غنشوف كل لوجمون شحال عندي ديال لي لوجمون، شحال من لوجمون عندي فيها اون سول بيس و لا سيرفاس ديالها ما بين 10 حتى 30 متر كاري. جينا لقينا 3. عاوتاني شحال من لوجمون عندي فيها 2 بيس ولا سيرفاس ديالها ما بين 10 و 30 متر كاري، لقينا 1 كوم سا. عاود الا جينا نشوفو عاوتاني دوزيام كولون كومبيان دو لوجمون فيها اون سول بيس ولا سيرفاس ديالها ما بين 30 و 50 متر كاري، لقينا وحده. دونك بحال هكا كنقراو هاد لو طابلو هذا. غادي نشوفو دي كيسيون. هاد لي كيسيون هادو كيتحطو في دي زيكزامبل بالنسبه لي بروميير اني. Donc combien y a-t-il de logements dont la surface est comprise entre 10 et 30 mètres carrés et qui comporte une seule pièce. عندنا شحال من لوجمون لا سيرفاس ديالها y compris ما بين 10 30 متر كاري و comporte une seule pièce. قلنا 3 لوجمون هي اللي عندها une seule pièce و لا سيرفاس ديالها ما بين 10 و 30 متر كاري. طلبوا منا عاوتاني combien y a-t-il de logements dont la surface est compris entre 30 et 50 mètres carrés et qui constitue de 2 pièces. يعني اللوجمون اللي لا سيرفاس ديالها بين 30 و 50 متر كاري و il constitue 2 pièces. Donc 14 هي اللي عندها 2 pièces و la surface ديالها ما بين 30 و 50. Troisième question, طلبوا منا quel est le nombre de logements dont la surface est compris entre 10 et 90 mètres carrés et qui sont constitués de 3 pièces. يعني ما بين 10 حتى 90 غناخد داك لا لين اوريزونتال ديال 3 بيس. غنمشي ل 3 بيس غنجمع كاع هادوك، عندي 0 عندي 2 عندي 7 عندي 4 وغنمشي للتوتال عندي 13. يعني انا طالبين مني كاع من 10 حتى 90 متر كاري واللي كتوفر على 3 بيس. Donc لقينا 13. Maintenant nous a demandé de préciser quel est le total de logements ayant une surface comprise entre 30 et 50 mètres carrés. Le nombre de pièces n'est pas pris en considération. ماشي مهم شحال من pièces nombre de pièces، طالبين منا غير le total يعني
ديال لو لوجمون اللي السيرفاس ديالها كومبري اونتر 30 و 50. غنمشي للكولون فيرتيكالمون في التوتال غنلقى 17. دونك 17 ما طالب ماشي مهم عندنا، يعني العكس ديال اللي قلنا بقيله عمود افقيا، دابا غناخدوها عموديا. دونك فوالا. maintenant غادي نديرو يعني غنشرحو شنو بغينا نعنيو. petite définition: un tableau à double entrée est un tableau qui retrace la représentation de deux caractères d'une population statistique. كيف يعني باين بلي هاد الطابلو هذا كيكون فيه دو كاركتير، كنقراو فيه دو كاركتير. فوالا، نتمنى تكونوا فهمتوا. شكرا. غنكملوا الدوزيام، نكملوا مازال الشابيتر الاول، مازال فيه لي غرافيك في les autres vidéos. Et donc au revoir, bonne chance.